بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة بإذن الله. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه. رسمته شكلها حلو جدا زي ما انت شايفة كده. القلب بتاعه فيه وردات بالكروشيه الفيليه عطشاله شكل جميل جدا جدا. المفرش ده في أخت طلبته مني بقالها فترة طويلة جدا، وأنا كنت شغالة فيه كده على فترات لحد ما خلاص الحمد لله. أتمنى تشوفه ويعجبها وتعرف إن أنا طبقته لها وما كنتش ناسيها. أنا هنا اشتغلت المفرش بخيط غزل رقم 6، بس رقم 6 رفيع، يعني برقم 6 في منه رفيع خالص وفي منه أسمك حاجة بسيطة، فأنا اشتغلت بالرفيع وبإبرة مقاس 6 الستانلس. طلع طول القطر فيه 89 سنتي، وأخد مني 200 جرام من الخيط. وطبعا الخيط ده خفيف وفتلته رفيعة، فبيبقى الأعمدة قصيرة وكمان ما بياخدش خيط كتير. انت ممكن لو اشتغلتي بخيط غزل رقم 6 اللي هو العادي، أو رقم 8، أو اشتغلتي بأي خيوط سميكة ومكبرة مقاس الإبرة، ممكن يطلع معاكي المفرش يعدي المتر ومتر وربع كمان. وطبعا هياخد كمية خيط أكتر حسب بقى نوع الخيط اللي بتشتغلي بيه. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه رأيك في الشرح، وكمان قولي لي بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 8 سلاسل: 1 2 3 4 5 6 7 8. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليك. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل: 1 2 3، ودول بنعتبرهم أول عمود معانا في السطر. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي كده جوه الحلقة، وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. وهنا هنشتغل 23 عمود بلفة: 1 2 3 4 5. وبتكرري كده لحد ما يكملوا معاكي 23 عمود بلفة. أنا كده كملتهم 23 عمود بلفة وبارتفاع ال3 سلاسل، فكده السطر الأول عندنا فيه 24 عمود بلفة. أول عمود منهم هو ارتفاع ال3 سلاسل. آخر السطر بتدخلي جوه تالت سلسلة وتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده السطر الأول عندنا فيه 24 عمود بلفة. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود: 1 2 3. كده اعتبر اشتغلنا على أول عمود اللي هو برضه تحت ارتفاع ال3 سلاسل. هتشتغلي سلسلة وتروحي على العمود اللي بعده اللي هو يعتبر تاني عمود، تشتغلي عليه عمود، والعمود هنا بلفة وبعده سلسلة. على العمود اللي بعده عمود، سلسلة، عمود وسلسلة. وهيمشي معاكي السطر كله على كل عمود بتشتغلي عمود، وبعد العمود بتشتغلي سلسلة. على العمود بتشتغلي عمود، وبعد العمود بتشتغلي سلسلة. يبقى احنا عندنا السطر التاني عبارة عن عمود على كل عمود، وبعد العمود بتشتغلي سلسلة، فهيبقى عندك 24 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد ما كررتي واشتغلتي على كل عمود وبعد العمود سلسلة، آخر السطر بعد ما اشتغلتي على آخر عمود بتشتغلي السلسلة وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر التالت هنشتغله بغرزة الباف أو غرزة المنتفخة، تمام؟ فهتدخلي كده جوه السلسلة وتشتغلي منزلقة، وهنشتغل غرزة الباف. وغرزة الباف هنا من 3 أعمدة، ففي أول السطر بترفعي اللفة لفوق كده، وبتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتعلي إيدك كده وتسيبي الخيط على الإبرة، ترجعي تاخدي لفة وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة، تبقي حاطة إيدك كده على الشغل عشان ما ينزلش معاكي لتحت. تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتسيبيه على الإبرة. بعد كده بتاخدي اللفات كلهم مع بعض وبتقفلي عليهم بسلسلة. دي كده اسمها غرزة الباف أو المنتفخ. بعد ما قفلتي على الغرزة بسلسلة بتشتغلي سلسلتين: 1 2. تدخلي على السلسلة اللي بعدها تشتغلي غرزة الباف، فبتدخلي كده وتسحبي الخيط وتعلي ايدك
كده عندنا لفتين على الإبرة. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي كده وتسحبي الخيط، فبقى عندنا 4 لفات واللفة الأساسية. تمام. تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، كده عندنا 6 لفات واللفة الأساسية يعني 7 لفات. تاخدي 7 لفات كده مع بعض بسحبة واحدة وبتقفلي عليهم بسلسلة، وبعدها بتشتغلي سلسلتين، يعني الفرق ما بين غرزة الباف واللي بعدها سلسلتين. تاخدي لفة على الإبرة وجوه السلسلة اللي بعدها بتكرري غرزة باف من 3 أعمدة. بنسيب اللفات على الإبرة وبنرجع ناخدهم كده مع بعض بسحبة واحدة ونقفل عليهم بسلسلة. بعد ما بتقفلي عليهم بسلسلة بتشتغلي سلسلتين. تمام. ده كده بيبقى الشكل عندك. يبقى اللي بيكرر معاكي غرزة باف من 3 أعمدة، بتشتغليها كده وبتقفلي على اللفات كلها، تسحبيهم مع بعض وبعدين تقفلي عليهم بسلسلة وتشتغلي سلسلتين. تمام. هتكرري كده في كل سلسلة تدخلي تشتغلي غرزة باف من 3 أعمدة وبتقفلي عليها بسلسلة، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين. يعني لما بتقفلي عليها الجزء ده كده بيبقى عندك فيه 3 سلاسل. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر التالت بعد ما كررتي ده كده الشكل عندك. تمام. بعد ما قفلتي على غرزة الباف بتشتغلي السلسلتين، وهنا هندخل كده ونقفل بمنزلقة على غرزة الباف، فبتدخلي كده بالشكل ده مطرح ما قفلنا الأعمدة وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. تمام. ده كده شكل السطر التالت. السطر الرابع بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود اشتغلناه على غرزة الباف. هتشتغلي بعده سلسلتين، 1 2، وده اللي بيتكرر معاكي على غرزة الباف مطرح ما قفلنا الأعمدة كده. تدخلي بالشكل ده وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود ابو لفه، بعده سلسلتين على غرزة الباف اللي بعدها، تدخلي كده وتشتغلي العمود وبعده سلسلتين. يبقى اللي بيكرر معاكي لحد اخر السطر على كل غرزة باف بتشتغلي عليها كده عمود والعمود بلفة. تمام. وبعد العمود بتشتغلي سلسلتين وتكرري عمود على غرزة الباف، وبعد العمود بتشتغلي سلسلتين. تمام. واحنا هنا الجزء بيتكرر معانا 24 مرة. تمام. هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي السلسلتين اللي بعد اخر عمود بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. واحنا هنا عندنا العمود سلسلتين متكررين 24 مرة. السطر الخامس هنشتغله بالعمود ابو لفتين. تمام. ففي اول السطر هترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، دول كده بنعتبرهم اول عمود بلفتين. تمام. تاخدي لفتين على الابره وبتدخلي جوه تالت سلسله تشتغلي عمود بلفتين، بتسحبي الخيط وبتاخدي كل لفتين مع بعض على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين. كده على اول عمود اشتغلنا 2 عمود بلفتين، سلسلتين، تاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود اللي بعده تشتغلي 2 عمود بلفتين. بناخد عدد لفات العمود ابو لفتين على 3 مرات كل لفتين مع بعض. كده اشتغلنا اول عمود، تاخدي لفتين وتشتغلي على نفس العمود تاني عمود. كده اشتغلنا 2 عمود بلفتين على العمود، سلسلتين، تاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود اللي بعده تشتغلي 2 عمود بلفتين، 1 2. بعد ال2 عمود ابو لفتين اللي بنشتغلهم على العمود بتشتغلي سلسلتين، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. على كل عمود بتشتغلي 2 عمود بلفتين، 1 2، وبعد ال2 عمود بتشتغلي سلسلتين، 1 2. هتكرري كده لحد اخر السطر 2 عمود بلفتين على العمود وبعدين سلسلتين. اخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي على اخر عمود 2 عمود بلفتين وبعدهم سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. وكده السطر الخامس مشى معانا عبارة عن 2 عمود بلفتين على العمود وبعدهم سلسلتين متكررين 24 مرة.
السطر السادس بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، دول كده بنعتبرهم عمود بلفتين اشتغلناه على أول عمود اللي هو ارتفاع ال4 سلاسل. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه ربع سلسلة تشتغلي عمود بلفتين، فكده يعتبر على أول عمود اشتغلنا 2 عمود بلفتين. على العمود التاني بتشتغلي عمود واحد بس وبلفتين، تمام؟ يعني الأعمدة هنا بلفتين، فكده بقى عندنا 3 أعمدة بلفتين، سلسلتين وتروحي على العمودين اللي بعدهم تشتغلي على أول عمود منهم عمودين، 1 2، يعني بنزود على أول عمود، أما تاني عمود مش بنزود عليه فبنشتغل عليه عمود واحد بس، فبيبقى الجزء عبارة عن 3 أعمدة وبعدهم سلسلتين، والعمود هنا بلفتين زي ما انت شايفة، تمام؟ تاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمودين اللي بعدهم بتشتغلي على أول عمود 2 عمود بلفتين، على العمود التاني عمود واحد بس وسلسلتين، تمام؟ هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. على العمود الأول 2 عمود بلفتين، على التاني عمود بلفتين، بيبقوا 3 بعدهم سلسلتين. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. كده السطر السادس ماشي معانا عبارة عن 3 أعمدة بلفتين وبعدهم سلسلتين متكررين 24 مرة. السطر السابع بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتاخدي لفتين على الإبرة تدخلي جوه ربع سلسلة تشتغلي عمود بلفتين، فكده يعتبر على أول عمود اشتغلنا عمودين، على العمود التاني بتشتغلي عمود واحد، وعلى العمود التالت بتشتغلي عمود، يعني زودنا على أول عمود والعمودين اللي بعدهم اشتغلنا على كل عمود عمود، فزاد عدد الأعمدة وبقى 4 سلسلتين. تاخدي لفتين على الإبرة وتروحي على الأعمدة اللي بعدهم تشتغلي على أول عمود من ال3 عمودين، 1 2، كده اشتغلنا على أول عمود عمودين، على العمود التاني عمود، وعلى التالت عمود، كده زاد عدد الأعمدة وبقوا 4 سلسلتين وبتكرر، يبقى اللي بيتكرر معاكي هو ده. على أول عمود من ال3 بتشتغلي 2 عمود بلفتين، 1 2، على التاني عمود فكده هيبقوا 3، وعلى التالت عمود فكده هيبقوا 4 وسلسلتين، يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن 4 أعمدة بلفتين وبعدهم سلسلتين هيكرروا 24 مرة. انت خلاص عرفتي ان الجزء هنا بيكرر 24 مرة. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي المنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الثامن بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود. تاخدي لفتين على الإبرة وجوه ربع سلسلة بتشتغلي عمود بلفتين، فكده يعتبر على أول عمود اشتغلنا عمودين، عندنا 3 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود، عمود على التاني وعمود على التالت، عمود على الربع، فكده زاد عدد الأعمدة وبقوا 5 سلسلتين. تاخدي لفتين على الإبرة وعندنا 4 أعمدة، هتروحي على أول عمود منهم تشتغلي عليه عمودين، يعني بنزود على أول عمود 1 2، على العمود التاني عمود فكده بقوا 3، على التالت عمود فكده بقوا 4، وعلى الرابع عمود فكده الجزء عندنا بقى فيه 5 أعمدة بلفتين وبعدهم سلسلتين، تمام؟ يبقى اللي هيتكرر معاكي واللي أنا هشتغله معاكي.
على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2. على العمود التاني والتالت والرابع بتشتغلي على كل عمود منهم عمود. فكده ده تالت عمود، 4 5. فكده الجزء زاد معانا وبقى عبارة عن 5 أعمدة وبعدهم سلسلتين. هتكرري كده 5 أعمدة سلسلتين بالطريقة اللي اشتغلناها لحد آخر السطر. آخر السطر التامن بعد ما اشتغلتي آخر 5 أعمدة سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التاسع العمود فيه هيبقى بلفة، تمام؟ تحت كنا شغالين بعمود بلفتين، هنا العمود هيبقى بلفة. ففي أول السطر هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وتسيبي تاني عمود وعلى التالت تشتغلي عمود. فاحنا كده يعتبر اشتغلنا عمود سلسلتين وسيبنا عمود واشتغلنا على التالت عمود، سلسلتين وبتسيبي عمود وعلى الخامس بتشتغلي عمود وسلسلتين. تاخدي لفة على الإبرة وعلى ال5 أعمدة اللي بعدهم على أول عمود بتشتغلي عمود والعمود بلفة، سلسلتين بتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده اللي هو التالت بتشتغلي عمود بلفة، سلسلتين وبتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده اللي هو الخامس بتشتغلي عمود بلفة وسلسلتين. السطر كله بيمشي معاكي عمود بلفة سلسلتين، تمام؟ وبنشتغلهم بالطريقة اللي شفتيها كده. على أول عمود من 5 بتشتغلي عمود بلفة وبعده سلسلتين، بتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده اللي هو التالت بتشتغلي عمود بلفة وبعده سلسلتين، تسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده اللي هو الخامس بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، تمام؟ وبتكرري كده عمود سلسلتين، عمود على التالت سلسلتين، عمود على الخامس سلسلتين، تمام؟ هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. تسحبي الخيط كده وتقفلي بمنزلقة. السطر العاشر بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود بلفة اشتغلناه على العمود. تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وعلى العمود بتشتغلي عمود. فكده عندنا يعتبر 4 أعمدة باعتبار ان ال3 سلاسل أول عمود، سلسلتين وتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي السلسلتين وعلى العمود اللي هو كان على على العمود الخامس تحت اللي هو كان تالت عمود، تمام؟ هتشتغلي عليه عمود، جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2، وعلى عمود بتشتغلي عمود. فكده بقى 4 أعمدة، يعني احنا بنشتغل أول عمود على العمود وبعدين جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود، فبيبقى عندنا 4 أعمدة وبعدهم سلسلتين. السلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين، على العمود بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود، فبيبقى عندنا 4 أعمدة، تمام؟ وبعدهم سلسلتين. يبقى اللي هيتكرر معاكي السطر كله هيمشي معاكي 4 أعمدة سلسلتين، تمام؟ بتشتغلي على العمود عمود، جوه السلسلتين عمودين وعلى العمود عمود، يبقى عندنا 4 أعمدة بتشتغلي بعدهم سلسلتين. هتكرري كده بنفس الطريقة وهيبقى السطر كله عبارة عن 4 أعمدة بلفة وبعدهم سلسلتين. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي السطر كله عبارة عن 4 أعمدة وبعدهم سلسلتين. بعد السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وهنا عدد ال4 أعمدة سلسلتين متكررين 36 مرة.
السطر ال11 هنشتغله بغرزة الكلاستر، وغرزة الكلاستر هنا العمود فيها بلفتين. تمام. ففي أول السطر هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. تمام. ودول كده يعتبروا أول عمود من غرزة الكلاستر. احنا المفروض بنبدأ بغرزة الكلاستر في أول السطر بنقص سلسلة من سلاسل الارتفاع، بس عشان هنا الأعمدة متوزعة بنشتغل 4 سلاسل. تمام. بعد ال4 سلاسل اللي نعتبرهم أول عمود بتاخدي سلسلتين، بتاخدي لفتين أسفل الإبرة، وتشتغلي على العمود التاني عمود، تاخدي منه لفتين وبتسيبي لفة على الإبرة، تاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود التالي تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. على الرابع عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. هنا عشان اللفة الأساسية لفة أول عمود فهيبقى عندنا 4 لفات، هتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر اللي في أول السطر. بعدها 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. تاخدي لفتين على الإبرة، وعلى ال4 أعمدة اللي بعدهم هنشتغل غرزة كلاستر من 4 أعمدة متوزعة على كل عمود والعمود فيها بلفتين. على أول عمود بتشتغلي عمود بلفتين وتسيبي منه لفة، على التاني عمود بلفتين وتسيبي منه لفة، على التالت وتسيبي من العمود لفة، وعلى الربع. احنا كده اشتغلنا 4 أعمدة بلفتين على كل عمود وسيبنا من كل عمود لفة على الإبرة. عندنا هنا بقى 5 لفات عشان لفة أول عمود موجودة. هتاخدي اللفات كلها مع بعض كده بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تاخدي لفتين على الإبرة وعلى ال4 أعمدة اللي بعدهم. تمام. احنا كده بنكرر، بتشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة على كل عمود والعمود بلفتين. انت كده خلاص عرفتي طريقتها. تمام. عندنا 5 لفات على الإبرة، بتاخدي اللفات كلها مع بعض كده بسحبة واحدة، وبعدهم بتشتغلي 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وتكرري. يبقى اللي بيتكرر معاكي غرزة كلاستر من 4 أعمدة متوزعة على 4 أعمدة، على كل عمود بتشتغلي عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، يبقى عندك على الإبرة 5 لفات، ال4 لفات بتوع الأعمدة واللفة الأساسية. بتسحبي الخيط كده وتعديه من وسطهم كلهم. تمام. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هو ده اللي بيتكرر معاكي، وده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. بيبقى عندك غرزة كلاستر من 4 أعمدة متوزعة على كل عمود، وبعد غرزة الكلاستر 9 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال11 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 9 سلاسل بعد غرزة الكلاستر بتقفلي بمنزلقة على غرزة الكلاستر. بتدخلي كده بالطريقة دي وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. واحنا هنا عندنا غرزة الكلاستر 9 سلاسل اتكرروا في السطر 36 مرة. السطر ال12 بدايته هندخل بمنزلقة لحد تالت سلسلة، منزلقة كده على أول سلسلة، ومنزلقة على التانية، ومنزلقة تحت التالتة. يبقى احنا كده وصلنا لحد تحت تالت سلسلة. تمام. هنبدأ بقى في السطر ال12. فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود بلف. هنا الشغل هيبقى بعمود بلف. هتشتغلي بعد كده 4 أعمدة، 1 2 3 4. فكده يعتبر عندنا 5 أعمدة بلفة باعتبار ان ال3 سلاسل أول عمود. كده 1 2 3 4 5. بعد ال5 أعمدة بلفة بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. تروحي على 9 سلاسل اللي بعدهم تحت تالت سلسلة كده تبدأي تشتغلي أول عمود من ال5، 1، وبعدين بقى بتكمليهم 5 كده، 2 3 4 5.
بعد الخمس أعمدة بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. تروحي على ال9 سلاسل اللي بعدهم تحت تالت سلسلة كده تبدأي تشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. وبعد الخمس أعمدة بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر، وهيبقى عندنا 36 من الخمس أعمدة 4 سلاسل. هتكملي كده وتكرري 5 أعمدة، 1 2 3 4 5 و4 سلاسل، 1 2 3 4. بتكرري كده لحد آخر السطر، يمشي معاكي كله عبارة عن 5 أعمدة جوه السلاسل وبعدهم 4 سلاسل. آخر السطر ال12 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 4 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. واحنا في السطر ال12 الجزء اللي كان عبارة عن 5 أعمدة 4 سلاسل كانوا متكررين معانا 36 مرة. ابتداء من السطر 13 الجزء هيكرر معانا في السطر 6 مرات. احنا بنشتغل الجزء على 6 من الخمس أعمدة، 1 2 3 4 5 6. واحنا عندنا 36 على 6 فيها 6 اللي هما ال6 أجزاء. السطر 13 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة، وبنشتغل 4 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 4. وبارتفاع 3 سلاسل فكده عندنا 5 أعمدة بلفة، والخمس أعمدة بلفة دول تالت 5 أعمدة في الجزء. تمام. في آخر السطر هنيجي نشتغل الاتنين من ال5 أعمدة اللي باقيين، يعني احنا كده بادئين من نص الجزء. تمام. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 4 5. ودول هيعتبروا معانا ربع 5 أعمدة، يعني هما هنا تاني 5 أعمدة بس هما في الأصل ربع 5 أعمدة. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي على ال5 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 4 5. تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا 3 من ال5 أعمدة، بس دول عندنا في الجزء هما ال5 أعمدة رقم 5. الجزء اللي بقى اللي هيتكرر معاكي اللي انا هبدأ معاكي فيه دلوقتي. تمام. هو ده اللي هيتكرر معاكي وبيتكرر في السطر 6 مرات. احنا كده اشتغلنا ال3 من ال5 أعمدة اللي في الجزء الأخير. هتشتغلي في الأول 1 2 3، يبقى بعد خامس 3 أعمدة خامس 5 أعمدة بنشتغل 3 سلاسل. على أول 3 أعمدة هتشتغلي على كل عمود منهم عمود. 1 2 3، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتشتغلي 3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من التلاتة، هتشتغلي عليه عمود، وعلى الرابع عمود، وعلى الخامس عمود. تمام. وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، يبقى قبل ال3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة، عندنا 3 سلاسل وبعدهم 3 سلاسل، والجزء ده اللي هيكون فوقيه الوردة الفيليه. تمام. بعد كده بقى بعد ما اشتغلتي 3 سلاسل هتشتغلي على ال5 أعمدة على كل عمود. ودول كده أول 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. 4 سلاسل، 1 2 3 4 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. دول تاني 5 أعمدة بعدهم بيبقى فيه 4 سلاسل.
تالت 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. تالت 5 أعمدة بعدهم 4 سلاسل. ربع 5 أعمدة، 1 عمود 2 3 4 5. دول كده ربع 5 أعمدة، 1 2 3 4 بعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4. وصلنا كده لخامس 5 أعمدة. هنشتغل على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5. ويبدأ بقى معاكي التكرار بيبدأ من أول التلات سلاسل، 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة 3 سلاسل وبتكرر. تمام. فبتشتغلي بعد ال5 أعمدة رقم 5 3 سلاسل، 1 2 3، وده بداية التكرار معاكي. وبتشتغلي على ال5 أعمدة اللي بعدهم اللي هم رقم 6 يعتبروا. تمام. بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 3 سلاسل و3 أعمدة. أول عمود منهم على تالت عمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود، و3 سلاسل. تمام. ودول كده بداية التكرار معاكي. يبقى التكرار معاكي بيبدأ من أول ال3 سلاسل، تمام، لحد ال5 أعمدة رقم 5. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال13 بعد ما اشتغلتي 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة وبعدهم 3 سلاسل، هيبقى فاضل عندك 2 من ال5 أعمدة. تمام. هتشتغلي 5 أعمدة لكل عمود عمود، 1 2 3 4 5. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى ال5 أعمدة اللي بعدهم اللي هم دول تاني 5 أعمدة معانا. هتشتغلي على كل عمود منهم عمود، 3 4 5، وبعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4. تمام. وبتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وبكده كملوا معانا ال5 أعمدة، ال5 من ال5 أعمدة، 1 2 3 4 5. تمام. احنا هنا الجزء اتكرر معانا في السطر 6 مرات، والجزء بيبدأ من أول ال3 سلاسل لحد خامس 5 أعمدة. تمام. السطر ال14 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على عمود، وبتشتغلي على كل عمود عمود. انت عرفتي خلاص ان دول كده تالت 5 أعمدة، 1 2 دول التالت. بعد ما بتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود بتشتغلي 5 سلاسل، تزيدوا سلسلة عن السطر اللي تحت، 1 2 3 4 5. على ال5 أعمدة اللي بعدهم اللي هم يعتبروا رقم 4 بتشتغلي على كل عمود منهم عمود، 1 2 3 4 5، و5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تمام. جينا هنا لكام؟ اللي هم هنا تالت 5 أعمدة بس هم ال5. تمام. هتشتغلي عليهم غرزة كلاستر من 5 أعمدة، فبتشتغلي على كل عمود عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة. على كل عمود من 5 بتاخدي من العمود لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. دي كده غرزة الكلاستر. هتاخدي اللفات كلهم مع بعض بسحبة واحدة. يبقى احنا كده خامس 5 أعمدة قفلناهم بغرزة كلاستر، خلصوا معانا خلاص. هتشتغلي بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، وهم دول بقى بداية التكرار معاكي ال3 سلاسل. احنا هنا عندنا الجزء ده اللي بيكون فوقيه الوردة، 3 أعمدة دول وال3 أعمدة دول برواز بيبقى حواليها. الجزء الوردة بيبقى في النص، ودلوقتي هنشتغل أول سطر منه. تمام. فانت دلوقتي اشتغلتي 3 سلاسل، هتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2
أعمدة بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4 وسلسلتين. ال4 أعمدة دول أول سطر في الوردة. تمام. بعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3. ففي الجزء ده كده بقى عندك 3 أعمدة سلسلتين، 4 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة 3 سلاسل. 1 2 3، يعني قبل البرواز 3 سلاسل وبعده 3 سلاسل. احنا هنا بقى باين معانا ان احنا عندنا 1 2 3 4 5 من ال5 أعمدة. على أول 5 أعمدة بتشتغلي غرزة كلاستر من 5 أعمدة. تمام. تشتغلي كده غرزة كلاستر على ال5 أعمدة. عمود 2 3 4 5. تاخدي اللفات كلهم مع بعض كده بسحبة واحدة كده قفلنا الغرزة. تمام. بعدها 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. على تاني 5 أعمدة بتشتغلي على كل عمود. 1 2 3 4 5. 5 سلاسل، يعني الفرق هنا بقى 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. دول كده تالت 5 أعمدة بنشتغل على كل عمود. 1 2 3 4 5. 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. بنشتغل على ربع 5 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 4 5 و5 سلاسل. 1 2 3 4 5. يبقى احنا هنا من بعد الجزء اللي هيبقى فيه الوردة اشتغلنا على أول 5 أعمدة غرزة كلاستر، وبعدين 1 2 3 من ال5 أعمدة. بعد ال5 سلاسل بنشتغل على خامس 5 أعمدة غرزة كلاستر. يبقى بنشتغل غرزة الكلاستر على أول 5 أعمدة وعلى خامس 5 أعمدة. تاخدي اللفات كلهم كده مع بعض. تمام. أول 5 أعمدة عليهم غرزة كلاستر وخامس 5 أعمدة عليهم غرزة كلاستر. اتقفل معانا الشكل ده والشكل ده. تمام. بعد كده بقى بتبدأي التكرار بإنك بتشتغلي 3 سلاسل، 3 أعمدة سلسلتين، 4 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة. الجزء بيتكرر معاكي من أول ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر. تمام. لحد غرزة الكلاستر اللي على الخامس 5 أعمدة. هتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض. في آخر السطر ال14 بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر اشتغلتي ال3 أعمدة سلسلتين، 4 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة، 3 سلاسل. هنا فاضل عندنا 2 من ال5 أعمدة اللي هم أول 5 أعمدة وتاني 5 أعمدة. فمن بعد ال3 سلاسل بتشتغلي على أول 5 أعمدة غرزة كلاستر من 5 أعمدة. تاخدي اللفات كلها مع بعض كده وتشتغلي 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. كده الشكل ده خلاص اتقفل معايا. بعد كده بقى دول تاني 5 أعمدة في الجزء، فبتشتغلي على كل عمود منهم عمود. 1 2 3 4 5 و5 سلاسل. 1 2 3 4 5. وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فاحنا كده اشتغلنا غرزة كلاستر 5 سلاسل، 5 أعمدة، 5 سلاسل في آخر السطر. تمام. ده كده شكل السطر عندك.
انا كده اشتغلت معاكي لحد السطر ال14، وده كده كان نهاية الجزء الاول من المفرش. ان شاء الله هنشتغل مع بعض الجزء التاني قريب جدا. انا ان شاء الله اول ما اخلص الجزء التاني هنزلهولك في صندوق الوصف للجزء ده، يعني بتدوسي على عنوان الفيديو هتلاقي مكتوب الفيديو ومكتوب لينك، هتدوسي على اللينك هتلاقي الجزء التاني، وان شاء الله هنزلهولك قبل ما تخلصي الجزء ده كمان. تمام، اسيبكم بقى دلوقتي في رعاية الله لحد ما نتقابل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.